جگر خوین دیده ابراهیم بکری دبی خیره ولو لرشید ونو هنو کری و در کریه ایدبی که مکتوبه از بخورو بم حولی خولد على كو قرك حلقة جيرو بمينن مكتوبة دبيج خولد را ولي خولد را ولي خولد بري سر كرمون جوان زونية تيوريكي قومي هاي فلون بيمون أري قلت على كل حول ساكن تونو كي بكن وند في تيوري دو قيودي في تيوري بتونو كي بكن اي بوشي هبول حار شور سكنوندن ايق عزبي شيوعي اصلا شي كريه شوكات وعلي خوجة ورشيد وخليل محمد شوكات واستاذ خليل معلمين مكتبي بين واستاذ علي خولجي معلم مكتبي بين رشيد بوش الرشيد بيوني ويكور ذكر بوش سكنوندن ونو سكنوندن بتونو كي سكنوندن وونو اجور فكرين قالك بورتيكي تشكن وبرجي فكري بورتيكي تشوتشي الميدان هاي الشومي الجزيرة نوبوس صبري وندو على آخر هن كماله هن درنانا وواخل كي تركيا وديا حزب خويبون تشكرنا وك الدكتور نوري ديرسمي مثلا وك خدري باقي وك فونو قلتي قالك ام حزبك خول بتشكن حزبك خود شكرنا منو في خويبون يعني جمعية الاستقلال كمانو خويبون وونجي تأثيرك دو خوندبون الجزيرة فردو بدو وأرضية جهة بيدارة بينهم شو سيرة شغل أو جمعية شكر خويبون نوف خدو نوف طبقي كرد أبيجا جس تركي بر قيادة شيخ سعيد وتنشومي هابين وك مثلا قدري جون هابي وك أكرم بك هابي عثمان صبري هابي هابي نتصيد نبي مجبر كرنا هذا مكتوب نوفوند الدشينوتن دكتور كاميرون لفرنسا صار وضعي سياسي فلون بيفون مكتوب دشوندن جا قدري بك روج أكرم بك روج هو مكتوب نوفوند دقاروندن جورنم دچون جمارو شور مراولن اره پوشه لور گشتن قرار که گرک حزب کی کردیل سوری وره چه کرن بله عثمان صبرچی مروخ کرده بیو و ونو جی طبعا مروخ دکن باعتبار حزب شیوعی نو سکنندن و گشتن چه کرن که عثمان صبری اختراع کری گوتی ادک بری حزب شیوعی سکنندن وخيودي محاولة كان ونود نوف ما كان كوريسيو تيباري كرنو السوليسيو ساتي زونو دار مرضو ما دومن يجور لفر ور نوفي فاحر شورنو طرح كرنا قلتي كارك ابنو بمروبن ابنو انتفاضة كان حميد درويش وحمزة نويرون وعثمان صبري تين حلب مولو علي خوجة مولي علي خوجة بدو بابا نصري تين ودارين طبعا او نفسون دنا نظام داخلي دربر تين وداري رشيتا ونجي تين دوسين تين انا التعديلات شذا كان هو جا قبيل كان هنا وامزا كان دبي خلص هويا بله اللي صار امزا بلكي هنا خلاف يعني بين فلان صولين المهم جيستر امزا كان اتفاق كرن مو اعلان كرن مؤسسة بورتي بالنوفدونو عثمان صبري الشومي والجزيرة حمزة نويرون وحميد درويش والإفرنجي رشيد حمو ومحمد علي خوجة خليل محمد وشوكت حنون شوكت حنون ما تقول شوكت حنون نكو فرود المشتكي شوكت نعصون المشتكي أنا حنون ما حنون نصكر يجور ويكري نعصون رشيد حمو وقتي بالحلب إمزابي يعني أدم روك درو أمجو كاتب إنه باره خود جمع قند أم نقول أم شور شيوعي يعني شيوعي إجدل بينانه أول ما دور مور مهابين لشيوعي ما الجماعات ودان ذكر وما زوني دانكر وما دخون وما دار ذكر موكسيات ودار بر أم شور رشيد حمود كتبك
مامي أولون بخورو أونيا مامي أولون ودي كتب مامي أولون دكتور نور الدين زازو مقدمة بيش قلت نيوز مشكلية وانا دي بخورو أونيا سيدي وهو جامن مول كوما بورتي تشيكري وشتا شيوعيو كرشيد ما دون شيوعيو دون كيكون وحيدو نعم كيفو وحيد الوحيد نص كم يعني ايه وما جي بورتي تشيكر ما دو بيرس ما يمذاكر ومع زوتهم جوا هم يعني تلميذي مننا ودار ايه تشد خوزي قوفو كتبون الجامعة تابعين يشخروا بخونا بعد طبعا كتب الجامعة اد مور كتجابين وي او مامي اورانج ماروني خوندي خو جقولويا عليه قلت بون ويفر خود كيجي كورعي وجهي ما بوني كري وارس السبين خوتن ولا رشيد بيرو دانكر مع سوخنا كر دانكر داركر وفوق تبوجي منونية ونيش خروج بخونين دار بكن بعلم من كرمجي لما بونو ما حرسكم شو شكاتي ما تخون يعني وقتها بشوي قبول كرن جو خرس ام بورتينا ورشيد شو يعني شو سيدي واشتاقوني جودنا زوارم انا مسكرم شو كان ودغيا از الميدان الغندي فوق الميداني از معلم بي بشاف دش بابوت جمن ازو يكي حسن ديرو نفق اسلام بي ام حد البدري معلم بي او كيل معلم بي موجي معلم بي مدير بي وتنقو بالك رشيد حمو نوار جوا قركم بقوتينا خير وفونو حزب ابن طرد كرنا حزب كي رجعي كردي تشيكر وفلون بيمون باش مكرن دار شابي وخصوصي السماكن روبا نهارن ودخوب بفكرن كو قرك رشيد وارد دار كرن لي قرك الدن وارد دار كرن دخوب بفكرن ورشيد بوش جودن هوت قول أستاذ محمد حبش وخليل إسماعيل وقام حزب الشيوعي برنودن أما برن قارون سر كعينو دارو برو يا أخي أم كردنين خير وهذا كان مقو شورك بمرو كرن وأزعود جيبين بس مرو بيلا مرخو بيلا ناكريوني قوتن شا مقو مرو قوتن بوفكي ماش بوفكي تردو شغلي قلنا نظامك الشيوعي بس أمجيش ترى بالشغل روك ببيعني مقول مروا قلت نوجي ضمن نعوز بهم مقول ما فوش أكون من نبي ليونه أما فولا في خوندينينا قام دوزي فوكي كافل وأشهد ما وكيف ده هاو جيب توج بي أجيب توج بهم فوش ملكي بوفكي ما هي ملكي بوفكي ويتنايا أم شو كنوني بوفكي مجبور بشغله بو علمو قوانويا قينا قوني متاني هناك زنقينانو يفوقو رجانا كنت قوانا كنت كوين بوفكي بوكي جوابي وخير يوني بلكي أم كرمون بلكي كردستان تشيبي نظامك يشترو كي تشيبون خير أم بيش دونو دم باب درو عن عيبة وآخر بوزروتنا قلت بتاني كوربكي إيه ما وش صورة يسيدي ما كوركر وامشين وامهوتن وامشين درو برو عطو بينجو شاشو بينجو حفتو عدول سروچ که سر مسئله چی ببی فرانسه که جوان لیخه انگلیس که بحران لیخه و اسرائیل که اردرو لیخه و عفی بجی رئیس ارکان بود عفی بجی اختراع کرد قد بيجي وقتي على مصريخنا مي طبعا مي بلفن يعني وقتها بلفن بلكي ترك ما شمالي ما اشتياكي وقت نوكنه تدي روب المقاومة الشعبية تشكرن سلاح بدستي شيوعي وبلو كرن إذا مجنو بورتي تشكري روكي ما تشكري شيوعي شهري ما كر والدكتور نور الدين زازو غربي شوندي معني في حزبي تشبكي طبعا حزب تشكرن دكتور زازو كان رئيس حزب بانتخاب وابنو رجعين نومادو رجعين ما دار كرنا وبرجوزي كردي شهر ما كر وابنو براد كان شيوعينا
کنی که دل خو کردن بس شورینا آره یعنی امکت نو دورو و شیوعی بقوت بنجی سامي خو بيلو بين أم شو بسلاحنا وبدرنو ودورت رو درد كافة مالي منور ذكرنا سيسلو من معلم لقى لما يدونو كري أري منور ذكرين مارتيني بيوفويا وحدي دويا مثلا أري و رشيد نكوني كور بكرو ما كاتي نكي كور بكرو يونا مانو نيبجا مديمون حتى تشبو حتى وحدي تشي